المهم خوتي، اليوم غنديرو حصة اليدين، biceps triceps، عاوتاني مع الله يعاونكم. كدير سيمو نديرو حصة رباني عاوتاني كيفاش. ماشي صافي، ماشي. المهم ماشي. المهم وهذا خليكم خوتي، السيمو غادي يبدا. السيمو comment راك تمزك؟ الاحساس ديالك دابا من ضربتي دابا؟ الاحساس ديالي انا كنتمزك بهادشي. ستورمي. كنت كتمزك. والله ينعل الموالين ديال خوتي، هو دمراتو جا بغا يدمرنا حتى حنا مع خوتي. خوتي، كنت كان عندي ال casque ديال السيمو، كنت كنتريني باش نشوف هاد الدراري. تعرفوا الدراري مديبريسي مع صاحبته كيتصنت الحزن، تعرفوا كيتصنت للشيخات فرحان، ما تعرفوا حتى شي حاجه. حنا نمشيو نسولو دابا اش كيتمزك ديال هادو. غنمشيو نبقاو معاك حتى خي السيمو. داك السؤال هو علاش انت كتمزك ديال الدراري؟ براك عليك، يعني صافي قطع قطع. هاد l'exercice بالضبط عندي فيه واحد المشكل، هو فاش كنكون كنلعب كنخلي الدراع ديالي ما كيهبطش بزاف، لحقاش عندي مشكل في les côtes ديالي هما عارف، يعني فاش كنعوج بزاف كنلقى الضرر عندي هنايا في هاد ال point هذا. يعني ما كيعنيش انني l'exercice كنلعبو انا غلط، ولكن كتحاول ان اي exercice مثلا عندك فيه مشكل حاول تلقى مثلا الدواء ديالو، بحال دابا مثلا انك ما تعوجش les côtes ديالك بزاف كما كندير انا هنايا. تحاول انك، المهم خصكم la salle خصكم تبدعوا فيه. اي exercice كتحاول تخدمو بجدية راه غادي تلقى فيه الافاده. من هادشي كامل ضروري تشوف واحد الحمق حمق الدراري. ها انتم، ها هو ما غنهضرش معاه، غنحيد له casque. ها انتم. المهم خوتي، اللي سولوني قال لي شنو ال concept غنبقى ندير في اليوتيوب، انا براسي ما عارفش ال concept غنبقى ندير. دابا انا كنجي la salle بما ان la salle ديالي، كنجي كنفتح كاميرا كنبدا نصور كنبدا نخربق. ما انا coach باش ننصح فيكم نقول لكم شنو خصكم ترينيو شنو خصكم ترينيو. ما انا فكاهي نجي نضحك خطير. ال concept الجاي ان شاء الله هو غادي نبدا نمشي نصرف عباد الله في الزنقه، اول ضحية هو هذا. الدراري عاود ترقب. المهم انا الطاهر راه ممثل، راه ممثل خطير هذا، هو ممثل خطير. زيد شي وحده اخرى على حسابي. زيد هذا الدراري والله ما فراسك. الدراري هذا والله ما كنتش فراسك، هذه اللي زدتها لهم باش الدراري يكون. هاي شد روحك مليح. خوتي حكر عليه. والله الا عزيز عليك، والله الا حكار، والله الا عزيز عليك. بالعكس انا كنحكر على الناس اللي عزيز عليك، هادشي الناس اللي ما عزيزش علاش كندير ليه. شدينا على غفلة دابا جبدناش كتمسك. تسمى في الاخر انا اللي هو اللي قال. اللي براسك كتوليش كتمسك دابا لا هنا. عمود باس بعدا انتم عرفتوا الاخوان. واش كتمسك؟ خوتي هاد ال disque هادو غير كنمونطي بهم وكيبقاو لي في التليفون. مرة ما كنتمسكش هادشي، انا ما كنتمسك اصلا موسيقى حرام. بيبيطو. نقول لك فين هي قرعتك؟ لا بلاش. المهم الدراري، يلا دابا بغيت نصور واحد القطعة. النوع هذا ما كتعرفو مصاحب، ما كتعرفو مخيول، ما كتعرفو ما تم خويا شيرين. المهم الدراري، سالينا دابا triceps قبيلة وخدمنا جوج des exercices biceps. بقى لنا brachial ان شاء الله، جوج سيريات to failure. عارف شي دار عارف زك تسنت لشيرين. ماشي خوتي، نداء عاجل، نداء عاجل. خوتي اللي خصو شي ديجي ولا شي حاجه، صافي تكالم. المهم اخوتي، اللي خصو شي ديجي ولا شي حاجه، عنده كاع les playlists ديال يوتيوب كاملين راه عنده. العذاب اصحابي، العذاب. المهم الدراري، هذا اللي كان في الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله الدراري غادي نحاولوا نحط لكم فيديو كل سيمانه. هذا ما كان. سيتو هذا خوتي ال vlog الجاي leg day. لا، leg day صافي الدراري. ال vlog الجاي leg day ان شاء الله. واحد القضية غنحطوها هاد السيمانه. نديرها. غنحطو، لا، ال vlog ديال leg day غنحطوها هاد السيمانه، غنحطوها الجمهور صافي.